واخيرا يا بوتر، ها هي اللحظة اللي كنت بستناها من سنوات. مستعد تقابل مصيرك؟ أنا دائما مستعد، بس بعتقد إنك بحاجة لمصيرك أكثر مني يا فولدي. فولدي؟ انت كيف بتتجرأ انك تسخر من سيد الظلام؟ آسف، بس اسمك مبين كأنه نعجبني فاخر. فولدي، جبنة الظلام الفاخر. بكفيك لعب، اليوم راح اخلص عليك وراح اثبت للعالم اني انت. سيد الظلام عنده حساسية. حلو كثير. ما دخلك؟ كله بسبب الغبرة في هذا المكان المعفن. انت مو عارف تتعامل مع شوية غبرة يا فولدي، كيف بدك تسيطر على العالم؟ أوه. بكفي اخرس، راح اورجيك قوة ما شفت زيها. انت هي قوتك. مبين عليك كأنك بتعمل إعلان لدواء حساسية. اخ انت بتستهزئ فيي هلا، راح اخليك تدفع الثمن. آسف، بس هذا أسوأ مشهد شفته بالتاريخ. على ما يبدو ما بدك عصا سحرية، بدك منديل عشان الحساسية تبعتك. أنا آسف. اخرس، ما تستهزئ فيي، راح اخلص عليك. أو بشوف إنك ترجع على البيت وترتاح وراجع خططك أكثر من هيك، والمرة الجاي جيب مناديل معك عشان القرف اللي بنشوفه من مناخيرك. انتو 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 بوردا ميتا بوردا إزدا. أيها السيدات والسادة، أهلا بكم في بوبان. هنا نستكشف الماضي والحاضر والمستقبل. في سنة 2019 بتتوجه الأنظار لمدرسة كاثوليكية في مدينة ناشفيل عاصمة ولاية تينسي الأمريكية بسبب قرار إزالة سلسلة كتب هاري بوتر من رفوف مكتبة المدرسة. وأرسل القس دانري هيل راعي مدرسة القديس إدوارد الكاثوليكية رسالة إلكترونية إلى موظفي المدرسة بيشرح فيها أسباب إزالة كتب هاري بوتر من مكتبة المدرسة. فحكى برسالته إنه هاي الكتب تظهر السحر على إنه ممكن يكون خير وممكن يكون شر بنفس الوقت، وحسب رأيه بشوف إنه هالشي غير صحيح. وحكى إنه التعاويذ واللعنات الموجودة في هاي الكتب حقيقية، وإذا قرأها الإنسان ممكن تستحضر أرواح شريرة أثناء وجود الشخص اللي بيقرأ هاي النصوص. وأضاف القس ريهل إنه استشار طاردي الأرواح الشريرة اللي موجودين في الولايات المتحدة الأمريكية وفي روما، ورجع للتعليم المسيحي للكنيسة الكاثوليكية قبل ما ياخذ هذا القرار. وصارت قصة إزالة الكتب من المكتبة خبر دولي وعمل ضجة كبيرة، خصوصا بعد ما نشرتها صحيفة CBS نيوز وواشنطن بوست. وفي مقال نشر في صحيفة نيويورك تايمز للكاتبة مارغريت رينكل علقت فيه على قرار القس ريهل بحجب الكتب، وحكت إنه هاري بوتر شخصية خيالية، إنه هاي الكتب مش كتب تعاويذ حقيقية، بل هي روايات وحكايات ألفتها جوان كاثلين رولينج من خيالها. وحكت إنه ما في وجود لهاري بوتر وأصدقائه في الحياة الواقعية، ولكن بتصارعوا مع تحديات الحياة الواقعية زي التنمر والرفض والوحدة والخوف والحزن. في سنة 1965 انولدت جوان رولينج بطلة قصتنا في وينتربورن في بريطانيا، وكبرت وهي محاطة بالكتب لأن والدها ووالدتها كانوا من عشاق القراءة. فكانت بتحكي: لقد عشت من أجل الكتب، كنت مجرد قارئة عادية أو قارئة حديقة مع النمش ونظارات الصحة الوطنية. ومن وقت لما كانت صغيرة كانت بتحلم إنها تكون كاتبة. فلما كان عمرها 6 سنوات كتبت أول كتاب إلها بيحكي عن قصة أرنب اسمه رابت. وبعد 11 سنة كتبت رواية عن 7 ماسات ملعونة وعن الأشخاص اللي بيملكوا هاي الماسات. تخيل يا حبيبي لو هاي كانت بنت خالتك، كانت مرمطت من امك وانت اصلا لسه بتخاف تنام لحالك. على كل، التحقت جوان بالمدرسه الشامله في وايدن، ودرست اللغه الفرنسيه والادب الكلاسيكي في جامعه اكستر. وطبعا اكيد كانت دراستها للادب الكلاسيكي في وقت لاحق مفيد لإلها كثير، خصوصا لما كانت تفكر بكل التعاويذ الموجوده بهاري بوتر، واللي كان بعضها بيعتمد على اللغه اللاتينيه. شوف انوس، هاي المعلومات ما بتهمني، ادخل بصلب الموضوع لما بلشت تكتب عن هاري بوتر لاني بحبه كثير. اصلا لو ما قطعتني كنت رح ادخل بصلب الموضوع. انا اسف، بلش. في يوم من الايام يا صديقي بسنة 1990 كانت جوان راكبة قطار لمدة 4 ساعات متجه من مانشستر لمحطة كينج كروس في لندن. وهي في القطار اجتها فكرة هاري بوتر اللي بتحكي عن صبي بيكتشف انه ساحر وبيسعى للقضاء على سيد الظلام اللورد فولدمورت. اوبا، وكيف اجتها الفكرة؟ الصراحة
فجأة هيك بدون سبب اجاها الهام انها تكتب عن هاري بوتر. حتى في احد اللقاءات لما سالوها كيف اجتها فكرة هاري بوتر، حكت انه سقطت الفكرة ببساطة في ذهنها وبلشت كل التفاصيل والشخصيات تتدفق في عقلها مرة واحدة. وحكت لم اشعر قط بمثل هذا الاندفاع الهائل من الاثارة، وعرفت على الفور أن الكتابة ستكون ممتعة للغاية. تصدق وأنا كمان بيجيني أفكار كثير زيها بالصدفة، بس ما بكون بالقطار، بكون بالحمام. صدفة مقرفة صراحة. على الرغم يا حلو من أنه جوان قدرت ترسم شخصيات هاري بوتر الرئيسية جوا خيالها بشكل كامل، إلا إنها قضت عدة سنوات وهي وبتحط الخطوط العريضة للتفاصيل للكتب السبعة. فلو إجينا على الكتاب الأول من السلسلة واللي اسمه هاري بوتر وحجر الفيلسوف، راح أحكي لك يا صديقي إنها عادت كتابة الفصل الأول من حجر الساحر أكثر من مرة، لدرجة إنها فللت أكثر من 15 مسودة، وكانت كل ما تفلل مسودة تكبها. حتى إنه كل محاولاتها الأولى في الكتابة ما إلها أي دخل بمحتوى الكتاب النهائي، وهالشيء أحبطها كثير في البداية لأنها كانت عزباء وما كان عندها وقت كثير للكتابة، وكان الوقت اللي بتخصصه للكتابة بيعتمد على بنت الرضيعة جيسيكا. فكانت أول ما بتنام بنتها على السريع بتحطها في عرباية الأطفال وعلى أقرب مقهى وبتكتب بجنون. فبتحكي كنت أكتب كل مساء تقريبا، ثم كان علي أن أكتب كل شيء بنفسي. في بعض الأحيان كنت أكره الكتاب حتى مع أنني أحببته. عفوا بس لفت انتباهي لما حكيت هي عزباء، هي أرملة ولا مطلقة؟ مع الأسف مطلقة. لا حول ولا قوة إلا بالله. ليش؟ على حسب ما حكت جوان كان سبب الطلاق إنها تعرضت للعنف المنزلي من زوجها. ياه فعلا اثنين ما لهمش أمان، الفرامل والرجالة. مع الأسف واجهت جوان تحديات كثير أخرتها بأثناء كتابة هاري بوتر، زي إنها رجعت كتبت فصل كامل من أول وجديد بس لأنها غيرت فقرة واحدة، وبعدين رجعت حدت الكتاب مرة ثانية بس لأنها نسيت تحط مسافات بين السطور. عادي هاي الأشياء سهلة، على مايكروسوفت وورد بتعدل شو ما بدها بكل سهولة. صحيح بس هي كانت بتكتب بخط اليد، ويا ريت بس هيك يا حلو. جوان واجهت مشاكل كثير في أثناء كتابة الكتاب الأول، زي وفاة والدتها اللي أثرت فيها كثير واللي خلاها توصف فقدان هاري بوتر لأمه وأبوه تفصيل عميق في الكتاب الأول، لأنها كانت بتعرف شعور الفقدان بسبب إنها مرت فيه. ومن المشاكل اللي واجهتها كمان علاقتها في أبوها كانت زي الزفت، بالإضافة لزواجها الفاشل اللي انتهى بالطلاق، وهذا كمان غير إنه عندها طفل رضيعة، وغير كمان حالة الفقر الصعبة اللي عانت منها لدرجة إنها عاشت بشقة صغيرة مليانة فيران. وبعد كل هاي المصايب عانت من الاكتئاب السريري، حتى إنها كانت بتفكر بالانتحار وخضعت للعلاج النفسي. ولكن مع كل هاي التحديات والمشاكل قدرت جوان إنها تنهي كتابة الكتاب الأول من قصة هاري بوتر بعد ما أخذ معها 5 سنوات. ممكن تفكر يا صديقي إنه جوان خلصت من كل التحديات وقدرت تصير كاتبة مشهورة بس لمجرد إنها أنهت كتابة الجزء الأول من هاري بوتر، بس اللي ما بتعرفوا إنه جوان جمعت أكثر من 12 رسالة رفض، وتقريبا يا حلو ما في ولا دار نشر من اللي راحت لهم وافقت إنها تنشر كتابها، وظلت على هاي الحالة لمدة سنة كاملة لحد ما وافقت دار بلومسبيري للنشر على استلام كتابها. والغريب إنه بلومسبيري ما وافقت على نشر كتاب هاري بوتر لأنه عجبتهم القصة، حتى إنهم ما كانوا مقتنعين بالكتاب كله. بيكون رئيس دار النشر أعجب بجوان وحب يتقرب منها فوافق إنه ينشر الغسيل، ينشر الكتاب، فبالتالي بتحبه وبيحبه وبيدعمه وبتساعده وبتساعده وبتزوجه. بس مش هيك اسكت، هذا الكلام بيصيرش الا بالمسلسلات. اسمع، السبب يا خفيف الظل انه أليس نيوتن بنت نيجل نيوتن اللي بيكون رئيس بلومسبيري اللي وقتها كان عمرها 8 سنوات قرأت الكتاب وحبت القصة كثير وكانت حابة انها تكمل القصة لآخرها، فراحت لأبوها وحكت له بابا هذا الكتاب كثير حلو، أعطيني الجزء الثاني منه بدي أقرأه. بس يا بنتي ما في جزء ثاني منه. إذا خليهم يعملوا جزء ثاني عشاني. أنت شو بتحكي يا بنت؟ بدك أضيع مصاري على القصة الهبلة هاي؟ خليهم يعملوا جزء ثاني ولا أحكي لماما شو عملت. بتهدديني يا بنتي؟ بس هاي كانت غلطة، أنا ما بعرف كيف صار معي هيك، ما بعرف كيف الصحن وقع من إيدي وانكسر. تمام شكلك ما بدك ترد علي. ماما بابا كسر الصحن. ألو جوان، أنا وافقت أنشر كتابك، بدي الجزء الثاني ناو. ما هو كرمال عين تكرم مرجع عيون. وبعيدا عن المزح يا صديقي، حتى بعد ما تمت الموافقة على نشر أعمال جوان ما حدا كان متأمل إنه الكتاب ينجح، حتى إنه وكيلها الأدبي نصحها إنها تدور على شغلة ثانية تشتغلها لأنه قصتها ما كانت تجارية بالقدر الكافي. حكى لها بالحرف الواحد هل تدركين أنك لن تجني ثروة من كتابة كتب الأطفال؟ وكانت توقعات بلومسبيري للكتاب الأول من سلسلة هاري بوتر منخفضة كثير، حتى إنه طبعته الأولى ما تجاوزت 500 نسخة، وفي 300 نسخة منهم أصلا تبرعوا فيها للمكتبات العامة. وكان أول شيك حصلت عليه جوان من دار النشر قيمته 600 جنيه استرليني. ولكن هون كانت المفاجأة، لأنه بعد سنة انجبر وكيل أعمالها وانجبرت دار بلومسبيري إنهم يتراجعوا عن كل آرائهم السلبية بخصوص كتاب هاري بوتر وبكل سعادة، لأنه رواية هاري بوتر وحجر الفيلسوف
نجحت بشكل كبير وصار إلها شعبية كبيرة في المملكة المتحدة، لدرجة إنه دار سكولاستيكا للنشر دفعت 105,000 دولار أمريكي لحتى تحصل على الحقوق الأمريكية للسلسلة. فبعد سنة واحدة من نشر كتابها صارت جوان مليونيرة. اوعي تركزي على كلامي السلبي، أنا أصلا كنت واثق إنك رح تنجحي، بسم الله ما شاء الله، برافو عليكي. وهالنجاح الكبير اللي حققته جوان خلاها تنصاب بإحباطات كبيرة، لأنها كانت بتعتقد إنه نجاحها في الكتابة ما رح يكون دائم، وكانت خايفة إنه الكتاب الثاني اللي بدها تكتبه من السلسلة ما رح يحقق نجاحات زي الكتاب الأول. وفي الوقت اللي كانت جوان بتشكك على قدرتها على النجاح، كانت العقود المربحة بتتساقط عليها زي المطر. بالإضافة إنه حقق الكتاب الثاني واللي كان اسمه هاري بوتر وحجرة الأسرار نجاحات أكثر من الكتاب الأول. سبب النجاح الساحق لأول كتابين من سلسلة هاري بوتر ضغط كبير لجوان، بسبب حرصها على إنه يكون كل كتاب رح تنشره من السلسلة أفضل من اللي قبله. وحكت: لقد شعرت بالإرهاق الشديد، فجأة شعرت بالمسؤولية بطرق مختلفة، كنت أشعر بالارتياب الشديد من أنني سأفعل شيئا غبيا. وبسنة 1999 أنهت جوان كتابة الجزء الثالث من السلسلة. وبسنة 1999 أنهت جوان كتابة الجزء الثالث من السلسلة واللي كان اسمه هاري بوتر وسجين أزكابان. وبعدها بسنة واحدة نشرت الجزء الرابع واللي كان اسمه هاري بوتر وكأس النار. فخلال 5 سنوات سريعة كثير، في الفترة ما بين 1996 لسنة 2000 أنهت جوان كتابة 4 كتب حققت أرباح لا تصدق. ولكن بعد رحلة مرهقة من الكتابة على مدار 5 سنوات، قررت جوان إنها تأخذ إجازة لمدة سنة كاملة قبل ما تبلش بكتابة الجزء الخامس من السلسلة. بس هالمرة حكت للناشرين إنها ما بدها يكون في وقت محدد لنشر الكتاب. وفعلا يا صديقي التزمت جوان بقرارها وأخذت إجازة وبعدت عن الكتابة لحتى تجمع نفسها من أول وجديد. وبعد نهاية إجازتها بلشت جوان بكتابة الجزء الخامس واللي كان اسمه هاري بوتر وجماعة العنقاء. بس هالمرة حكت للناشرين إنه ما بدها يكون في وقت محدد لنشر الكتاب. أنا ما بدي ألتزم بالديدلاين، بدي أشتغل على راحتي، صابني اكتئاب من ضغط الكتابة. معلش يا ست جوان، أنت إلها ولازم تتحملي من أجل إرضاء الجمهور. أنا هذا اللي عندي، اللي عاجبه أهلا وسهلا واللي مش عاجبه مع السلامة، لأني تعبت من كوني سترونج اندبندنت زفت وومن، أنا أنثى رقيقة ارحموني. الناشرين ما كان قدامهم خيار إلا إنهم يوافقوا. وبالرغم من إنه جوان كانت حرة بوقت نشر الكتاب الخامس من السلسلة، إلا إنها ضلت تكافح حتى تواكب التطور. فبمدة مقدارها 2 سنين أنهت جوان كتابة هاري بوتر وجماعة العنقاء واللي كان بيتكون من 870 صفحة. واللي ما بتعرفوا يا عزيزي إنه بأثناء كتابتها لهذا الجزء مرت جوان بكثير من الأحداث. عد وراي. أول شيء تزوجت مرة ثانية من الطبيب الاسكتلندي نيل موراي وخلفت طفلها الثاني، وكمان خاضت دعوة قضائية بتهمة إنه فكرة هاري بوتر سرقتها من شخص آخر، ولكن انتصرت بهاي القضية لأنه الادعاءات كلها كانت كاذبة. إضافة إنها عملت منظمات خيرية ودخلت باستشارات بخصوص تصوير أفلام هاري بوتر الجديدة اللي راح نحكي عنها كمان شوي. واخيرا التزاماتها تجاه علاقاتها العامة اللي ما بتنتهي. ما شاء الله امرأة قوية، بس ليش تزوجت مرة ثانية؟ ما تعلمت من درسها؟ لازم تعرف يا صديقي انه مو كل اصابعك زي بعض. بعدين انت شو دخلك؟ هي حرة، ليش بتصرخ علي؟ انا بعبر عن رايي. شوفي تجوان بتتعرض للعنف المنزلي وانا للعنف اليوتيوبي. لا انه انا بمزح معك، بعدين مو كل اصابعك زي بعض. تمام سامحتك يا حلوي. وصلت شهرة جوان لمستويات محيرة جدا، خصوصا انها كانت بتعتقد انه قصتها عن هاري بوتر ما رح تعجب الا مجموعة صغيرة من الناس، فكانت بتغرق بطوفان مصورين ما بينتهي، لدرجة انه الصحفيين كانوا بفتشوا بالزبالة تبعتها وبيعملوا معسكر وبتجمعوا قدام بيتها. ولا تعال صور هون، في علب تونة فاضية، شكله الست جوان بدها تألف كتاب هاري بوتر وسمكة التونة العنيدة. ومع الأسف جوان ما قدرت تتعامل مع خسارة خصوصية حياتها، وبوسط هاي الضجة كلها حققت جوان نجاح ساحق كمان مرة وتجاوزت كل التوقعات لتحطم أرقام النشر بشكل مجنون. ولكن ما كان عندها وقت انها تحتفل لأنه أجا وقت الكتاب السادس. فبسنة 2003 بلشت جوان كتابة هاري بوتر والأمير الهجين، وبأثناء الكتابة كانت حامل بطفلها الثالث. بس هالمرة ما كانت متوترة زي ما كانت في الكتاب الخامس، فارتفعت ثقتها بنفسها بسبب نجاحاتها السابقة. وبالفعل حقق كتابها السادس نجاح خارق، فتجاوزت مبيعات كتابها 6,900,000 نسخة خلال أول 24 ساعة من طرحه في الأسواق. وفورا بلشت بكتابة الجزء السابع واللي كان الحلقة الأخيرة من السلسلة، وقدرت إنها تنشره بسنة 2007 بعد 2 سنين من إصدار الجزء السادس، وكان بعنوان هاري بوتر ومقدسات الموت، وحقق أعلى نسبة طلب مسبق في الأسواق. أنا كنت واثق من نجاحك يا جوان، برافو عليك كمان مرة. في سنة 1998
1994 يا حلو عرضت شركة وارنر براذرز على جوان إنهم يحولوا أول جزئين من الكتاب لفيلمين مقابل مبلغ من 7 أرقام، وأكيد جوان وافقت على هالشي بس بشرط إنه الاستوديو ينتج أفلام هاري بوتر بناء على الكتب اللي ألفتها مع احتفاظها بالحق على الموافقة النهائية على السيناريو. وكان هذا الاتفاق بداية لنجاحات عظيمة لسلسلة كتب هاري بوتر في السينما، والتزمت شركة وارنر براذرز بشروط جوان بشكل كبير وأخذتها بالاعتبار، وكان شرطها الأساسي إنه يتم تصوير الأفلام كلها ببريطانيا ومع ممثلين بريطانيين. فبسنة 1999 بلشت اختبارات الأداء لأول مرة، وكان المخرجين حريصين إنهم يختاروا الممثلين اللي راح يجسدوا الشخصيات الموجودة بكتب جوان بشكل صحيح. وخلال مقابلة مع صحيفة هافينغتون بوست بسنة 2016 اتحدثت مديرة اختيار الممثلين جانيت هيرشنسون بالتفصيل عن رحلة العثور على الممثلين الثلاث الرئيسيين لفيلم هاري بوتر وحجر الفيلسوف. فبتحكي إنه دانيال رادكليف اللي لعب دور هاري بوتر ما كان مهتم بتمثيل الدور، وأصلا كان بده يترك المسرح والشاشة، ولكن في النهاية تمكن واحد من منتجي الفيلم بإقناعه لحتى يعمل اختبار أداء للدور الرئيسي. وكل هالشيء اصلا صار يا صديقي بسبب معارف المنتج الودودين مع والد دانيال، فبتحسه يا صديقي هو قبل الدور بس عشان يرضي ابوه. انا مش عارف شو قصه النجاح هاي اللي كل ابطالها فاقدين الشغف. على كل اذا رحنا على الشخصيه الرئيسيه الثانيه اللي اسمها هيرمايوني جرينجر اللي جسدتها ايما واتسون، كانت من اكثر الشخصيات اللي تغلب فيها فريق الانتاج، حتى انهم انتقلوا بين مدارس كثير في انجلترا لحتى يلاقوا بنت مناسبه تلعب دور هيرمايوني جرينجر. وتم اختيار ايما واتسون بعد ما كافحت لحتى تاخذ الدور، لانه ما كان عندها خبره سابقه في التمثيل، فكان مطلوب منها انها تتغلب على كل البنات اللي كانوا بنفسوها في اختبارات الأداء. فحكت إيما واتسون خلال مناقشة في مجلة انترفيو بسنة 2009 إنها خاضت 8 تجارب أداء. فحكت: كان هناك حرفيا آلاف وآلاف الفتيات يخرجن للاختبار، وكان والدي قلقين بشأن ما سأفعله إذا لم أحصل عليه. كانوا يحاولون جعلي واقعية لكنني لم أقبل أيا من ذلك، كنت سأحصل على هذا الدور مهما حصل. فإصرارها وتصميمها إنها تأخذ الدور هو اللي خلى فريق الإنتاج يقبلوها، لأنه بيشبه إصرار شخصية هيرمايوني اللي في الكتاب. منيح إنهم قبلوها، أنا أصلا كنت أحضر الفيلم بس عشانها. في سنة 2001 يا حلو تم إصدار الفيلم الأول من سلسلة هاري بوتر، وكان من إخراج كريس كولومبوس، وحقق أكثر من 93 مليون دولار أمريكي في الأسبوع الأول. وقدر الفيلم إنه يستحوذ على خيال الأطفال والعائلات من أول ما نزل لحتى يحقق نجاح ضخم ويكون السبب في إنتاج أجزاء ثانية تعاقب على إخراجها أكثر من مخرج زي ألفونسو كوارون وديفيد ياتس. وكان أحد أسباب النجاح الكبير لسلسلة الأفلام هاي هو رؤية التصوير اللي كانت بتعتمد بشكل أساسي على إنشاء عالم يوازي بين الواقع والخيال، وهالشي بخلي المشاهد يحس إنه عالم السحر ممكن يكون حقيقي. فبخلال مقابلة على إندي واير مع جون سيل أحد مصورين الفيلم، حكى: أردنا أن نشعر أن هذا العالم ملموس وأنه يمكنك حقا أن تمشي في ممرات قلعة هوغوارتس. فكان صعب كثير يا صديقي إنه يقدر فريق العمل يحقق هاي المشاهد الإبداعية بدون ما يستخدموا الخدع البصرية المتطورة. فكانت شركة دبل نيجاتيف وفريم ستور من الشركات اللي كان لها دور مهم في تطوير هاي المؤثرات البصرية زي الطيران على المكانس ومعارك العصا السحرية. فبتلاحظ يا حلو إنه الخدع البصرية اللي كانت موجودة في الفيلم كانت بتتطور بشكل تدريجي خلال ال10 سنوات اللي استغرقها إنتاج سلسلة الأفلام. فكان التحدي اللي واجه فريق العمل هو إنهم يخلوا المشاهد يحس إنه عالم السحر موجود. فالتطور الكبير بتقنيات الخدع البصرية فتح المجال لفريق العمل إنه يصمم عوالم افتراضية أكثر واقعية. فمثلا أماكن التصوير زي قلعة هوغوارت والغابات المحرمة وشارع دياغون تم تطويرها باستخدام تقنية CGI واللي بترمز لكمبيوتر جنريتد ايمجز، وإذا ما بتعرف معناها الصور المنشأة بالحاسوب. وكل هذا بس لحتى يضيفوا عناصر سحرية بتخلي هاي الأماكن بتنبض بالحياة. ممكن تفكر يا عزيزي إنه سلسلة أفلام هاري بوتر مو أكثر من مجرد عروض بصرية رائعة، لكن في الحقيقة يا حلو كانت رحلة عاطفية مليئة بمشاعر الفرح والخوف والحزن والانتصار اللي أثرت في الجمهور بشكل كبير. فكانت هاي المشاعر بتنعكس في الأداء المذهل للممثلين. فسلسلة هاري بوتر كانت أكثر من مجرد عمل خيالي بيحكي عن عالم سحري مليء بالمخلوقات العجيبة. فكانت قصة الفتى الساحر واستجابته لفقدان أحبائه والأحداث المأساوية في حياته فيها واقعية كثير. فكانت بتقدم دروس مهمة للأطفال عن النضال والتغلب على المأساة بقوة وأمل. فاللي خلى هاري بوتر جذاب للأطفال هو إنه الشخصيات وحياتهم تشبه بشكل كبير شخصيات الأطفال وقصص حياتهم في الحياة الواقعية، وبس في الوقت نفسه بعيدة كل البعد عن عالم السحر الخيالي. فكانت مؤلفة السلسلة جوان رولينج حريصة على إنه تكون القصة أكثر من مجرد عالم بيحكي عن السحر، فركزت على الصداقة والحب والمخاطر اللي بيواجهها كل إنسان في مسار حياته. فبهاي الرحلة الاستكشافية يا صديقي ما بهدف
هدف بس لأعرض لك قصة جوان رولينج اللي قدرت تكون أول مليارديرة في العالم عن طريق تأليف الكتب، ولكن بهدف كمان إني أعطيك جرعة أمل كبيرة لحتى تنطلق باتجاه أحلامك، وتعرف إنه أفضل وقت لكتابة قصة نجاحك هو الآن. وخليني أختم الرحلة يا عزيزي بتغريدة لجوان رولينج على منصة إكس بتحكي فيها: أعتقد أنك إذا أردت حقا أن تكتب فسوف تفعل ذلك، وسوف تجد الوقت، وقد لا يكون الوقت كافيا، ولكنك ستنجح. ومن هون لحد ما تنجح يا صديقي بتقدر تتمرن وتشرب مي كثير وتشترك في القناة لحتى تشاركني في رحلات الاستكشافية الجاية. تعرف إني اكتشفت إنه أكبر تحدي بيواجه الإنسان وهو بيمشي بطريق النجاح هو الجوع، لأنه بيحرق سعرات كثير، لهيك أنا رايح آكل. يا جماعة شو طبخين اليوم؟